السلام عليكم الاخوان. اليوم الاخوان جبنا لكم واحد الماكينة ديال ال polissage، اللي بغى يقوص شي خشب ولا يدور شي خشب بحال هكا كيف ما دورتو انا دابا. ها انتم فيها كطراسي بالستيلو ديالك بحال هكا، ها انت هاكا ها، اللهم بارك. ها انتم شفتوا الاخوان تقوص بها الخشب، اللهم بارك. واحد الماكينة يعني فعاله بزاف، ها انتم الله يبارك. ها انتم الاخوان وراها موتور دينامو ماشي شاربونات الاخوان، وراه فيها ثمن زوين. اللي بغاها الاخوان دايرة غير 650 درهم، دينامو ما فيهاش الصداع الله يبارك. كتركب لها القاعة حرش هنايا في هذه البلاصة هذه وكتخدم مع راساتك. ها انتم الله يبارك، شا كيردت الخشبة تبارك الله مقوسة. يلا الاخوان اللي بغاها راه هذه هي اللي كاينه، اللي بغاها مرحبا. وراها دينامو الموتور مجهد فيها الله يبارك.